Hello les amis, salam alaikum. Alors, je vous d'abord le second cas de figure et هادشي كامل باش كل واحد يلقى راسو في واحد من هاد لي كا اللي كنهضر لكم عليه يعرف بالضبط. حيت هاد لي كا اللي كنعرض عليكم هي ديال الناس اللي خدات الفيزا العام اللي فايت، دونك ماشي حاجه اللي بعيده بزاف. دونك هاد لو كا درناه البارح. شوفوا لو كا الثاني كيف ما كتشوفوا معايا هنا. دونك لو فولي تي ال اس كيف كما قلنا البارح كونفيرماسيون ديال الرونديفو. دونك تو امبريم هذاك الشيء في ليسباس ديالك. البيمون ديال لي فراي فوا فكاش. دونك هنا ندوزو عاوتاني لو فولي ديال كومبوس فرانس. دونك البوردرو دو بايمون اللي كانوا عطاوكم نهار خلصتو لي فراي ديال كومبوس فرانس في كريدي دو ماروك. كيتونس دو بايمون، convocation de l'entretien ديال Campus France et capture d'écran d'autorisation de prise de rendez-vous مع TLS. ضروري ما كيعطيوك لوتوريزاسيون باش تقدر تاخد رونديفو. غادي نبداو كنلقاو دي دوكيمون اللي بعض المرات يكونوا غير زايدين. داكوغ دونك هادشي ما غاديش ينقص حتى شي حاجه من الدوسي ديالكم. formulaire demande visa long séjour هو اللي كنا كيدار غير اون لين دابا في السيت ديال فرانس فيزا. دونك كيدار ميم با في 2 مينوت بالزربه. récépissé d'enregistrement bien sûr اللي غادي تيليشارجيوه اي دو فوتو ديدونتيتي كيف قلنا قبل اي فيش دو رونسينيومون اللي ما بقاتش مطلوبه. دونك هنايا فيش دو رونسينيومون نساوها. الوغ ليبرجمون اللي كيف قلنا كياخد مكانه مهمه بزاف في الدوسي. حتى هنا كيف ما كتشوفوا لا بيرسون دار ريزيرفاسيون في اوتيل في booking.com اللي كتكون اليناسيون غراتويت اي اوكان بري بيمون. هاد المساله مهمه بزاف. دونك ندير 11 نوي. سكي ريكوموندي هو 14 نوي تقريبا اي لو بري يكون ريزونابل. اي هنايا دار كاع ميم لاتر اكسبليكاتيف كتبين بلي ما كايناش اون ديستونس كبيره بين لوتيل اي فين غادي يكون كيبقى. اي هاد لا لاتر اكسبليكاتيف كيكون فيها فوالا كوم كوا راه دار اون دوموند اوبري دو كروس ولا راه عنده دي فيزيت اللي غادي يديرهم اون فوا اون فرانس مع دي بارتيكولي. لي ريسورس اللي كيهمنا اكثر هما هادو فوالا. دونك هنايا دار ان سول غارون اللي كان sa mère. Donc attestation de prise en charge avec signature légalisée bien sûr في الولاية ياك. l'extrait d'acte de naissance pour justifier هذاك le lien de parenté. attestation bancaire de dépôt. donc les banques كيف قلت لكم كيوليو عارفين هادشي وكيعطيوكم هاد لاتيستاسيون. اللي بغيت نقول لكم هو بالنسبه مثلا شي حد اللي ما عندوش بيان سور هذيك الفلوس كاملها وكان غادي غير يتسلف ولا هكا يشوف الا قدر يتفق مع لا بنك انه اون فوا يرجع لهم هذيك لاتيستاسيون انه يقدر يديبلوكي الفلوس. يعني اون فوا يحط الفلوس يحط لا دوموند ديال الفيزا يقدر يديبلوكي الفلوس ويرجع الناس فلوسهم. ولا المهم هادشي في الحدود ديال انه الواحد يكون متسلف غير اون بارتي ويبقى عليه عنده باش يقدر يعيش. حيتاش هاد 85,000 درهم ماشي كاملها ضروريه للواحد باش يعيش في فرنسا. بيان سور كو سا ديبون ديال لا فيل واش كبيره ولا لا واللوجمون اكسيتيرا. مي كنقول لكم بلي الواحد يقدر يعيش بقل. Donc les trois derniers relevés bancaires هنايا. les trois derniers fiches de paie bien sûr. attestation de présence au corps هادي بالنسبة للناس ديال الميليتير. donc attestation de salaire. copie ديال la carte nationale ديال الكارون. la carte mutuelle ديال الكارون aussi. اف لو دوسيي بيداغوجيك ولا اكاديميك كيف قلنا كيكون داكشي كامل تقريبا اللي كنت حطيتيه في كومبوس فرانس ما في ليسباس ديالك اللي فيه لاكور بريالابل هذاك كتيليشارجي فوالا يعطيوه ليك اون فوا تكون درتي جو سوي اكسبتي. اتستاسيون دادميسيون ام 2 اور كومبوس فوالا. دونك هذا صيفطوها ليه بوحدها. دونك تكون عنده لاتستاسيون. رولفي دو نوت من الليسي فوالا. رولفي دو نوت دو باك. diplôme du bac bien sûr et les relevés de notes.
attestation de réussite ديال دوست ولا diplôme إلا كان. Les relevés de notes كاملين, attestation de réussite, diplôme d'ingénieur, CV facultatif, oui, DELF ضروري, attestation d'anglais, attestation de stage, lettre de motivation. هاد les trois sont optionnels et facultatifs. حتى هادي ديال stage حتى هي facultatif, d'accord. Donc l'identité bien sûr, copie ديال les pages ديال الباسبور دار بروميير فوالا كيف ما كتشوفوا. et في اللوكال اللي هضرنا عليه قبل دار كاع لي باج اللي كاينين في الباسبور. مي فوالا ماشي شي حاجه اللي مشكله. دونك ديما الواحد لما باش ياخذ لو ريسك يقدر يدير 5 ولا 6 الاولين. فوالا اي كوبي ديال لا كارت ناسيونال. داكوغ. دونك هذا لوكا الثاني. اللوكا الثالث بحال ديما دوموند فيزا. كنشوفوا هاد لي كا باش الواحد يكون عنده فكره على الدوسي وصافي يولي عنده كيجي هادشي في بالو ديريكت. دونك الفورمولير اللي كنا كيدار ريسيبيسي دونجسترمون، فيش دو رونسينيومون كنا مبقاتش مطلوبه، كوبي ديال لي 6 بروميي باج فوالا ديال الباسبور، دو فوتو كونفورم، كوبي ليغاليزي ديال لا كارت ناسيونال، اوتوريزاسيون دو بريز دو رونديفو. دونك هادشي كامل داخل في بلاصه وحده. رونديفو ديال تي ال اس، بورديرو ديال البايمون ديال كومبوس فرانس، كيتونس دو بايمون، الروسي ديال البايمون ديال وفا كاش ديال تي ال اس، et convocation ديال l'entretien. بيان سور كو ماشي ضروريه باش كاين اللي ما غاديش يكون كاع دوز اونتروتيان ديال كومبوس فرانس. دونك هنا مهم بزاف هاد اللوكا حيتاش فيه لوطو فينانسمون salarié avec don de son papa, garant facultatif qui est sa maman. Donc l'autofinancement هو كيفاش؟ هو ملي كيكون انت خدمتي باغ اكزومبل ولا جدك ولا الوالدين ديالك عطاوك واحد الهبه، دونك هذاك الهبه كتبلوكيها كيولي بحال هذاك الشيء ديالك انت. انت هو الكارون ديال راسك بداك الشيء اللي غادي به. داكوغ. دونك هادشي كيتكلف في اون لتر اكسبليكاتيف الى بغيتي بوغ لوطوفينانسمون، زعما منين جاو الفلوس وكيفاش واش خدمتي واش كذا. اي كرياسيون دو نوفو كونت كاريمون بور البلوكاج شي كريدي دو مارك. هادي كدار بزاف حيتاش اصلا ملي كتمشي باش دير البلوكاج حتى في لوكاز ديال لي كارون برينسيبال وكذا، راه بحال كيكريا واحد الكونت اون باراليل مع الكونت ديال الكارون ديالك اللي كيتحط فيه داكشي غير البلوكاج. تفهمنا؟ دونك نفس الشكل هنايا حتى في لوطوفينانسمون. اتيستاسيون دو سالير حيتاش لا بيرسون هنايا راه كان خدام. اتيستاسيون دو ترافاي بيان سور. ريكاب ديال لي ديكلاراسيون CNSS، les derniers bulletins de paye, relevé ديال son compte bancaire actuel, lettre de blocage, l'original bien sûr, l'historique du compte, l'équipe fait le blocage, oui, bordereau de transfert de la somme du don du compte, voilà كيفاش كيبان بلي راه دخلت الفلوس يبارتيغ من هذاك لو دون. اتستاسيون دو ليان دو بارونتي كيف قلنا اللي كتقدر تعبر عليها بلي زيكستري لاكت نيسونس ولا بلي لو ليفري دو فامي ou la carte nationale de son père, et attestation de don légalisé. Donc هنايا الكارون فاكولتاتيف عنده مزيان. C'est une sœur qui est en France, donc عطا l'attestation de travail et salaire ديالها. فوالا دراهم السول في الأغلبية كيكون غير لي بولتان دو باي، لي رولفي بونكير. فهمتيني؟ attestation de travail c'est un peu facultatif. حيتاش اون فوا عطيتيهم بولتان دو باي ça veut dire بلي راك سورتو ديال لو ديرنيي موا راه محسوب خدام. لي اكسبليكاتيف الا ما كانش لي زافي دامبوزيسيون، سينون الا كانوا كيعطي لي 3 ديرنيي افي دامبوزيسيون، لي دو اكت نيسونس بور جوستيفي عاوتاني لو ليان، لو كوبي ديال لا كارت ناسيونال اي سون تيتر سيجور ولا كانت ديجا عندها لا ناسيوناليتي كتعطي غير لا كارت ناسيونال. prise en charge légalisée à la mairie. كاين اللي ماشي بالضبط يحتاج انه يليغاليزي هاد لا بريز اون شارج، لاتيستاسيون دو بريز اون شارج غير تسينيا و هادشي اللي مهم. دونك لو فولي هيبرجمون كاينه شي حاجه جديده اللي كنشوفوها عاوتاني في هاد لوكا، هو لاتيستاسيون ديبرجمون دان نو
عند ساسور بيان سور خصها تكون في نفس المدينه وتكون كاع فيها الشروط اللي قلنا بالنسبه للوطيل، تكون قريبه والى اخره. اي لا ستاسيون ديفيرجمون كيعطيها لك لا بيرسون كيعطيها هاد لي جوستيفيكاتيف، فاكتور ديال الالكتريسيتي لو ولا التليفون ولا شي حاجه. لي كيتونس دو لويي بيان سور. لتر اكسبليكاتيف ديبرجمون تقدر ديرها تقدر لا، تقدر دير لتر اكسبليكاتيف ديبرجمون الا كان الواحد مثلا غيجي يسكن وغيقول بلي راه غادي نقلب مثلا على اللويي على اللوجمون في الايام الماجيه، اي كارت ناسيونال ولا تيتر دو سيجور. دونك لو فولي بيداغوجيك كيف ما كتعرفوا راه فيه داكشي كيف قلنا اللي كيتحط في كومبيس فرانس، بري انسكريبسيون، لاكور دو بري انسكريبسيون اللي كتيليشارجيوه، لي ديبلوم بيان سور، لا ستاسيون كيف قلنا لي ديبلوم الا ما كانوش كتكون اتستاسيون دو ريوسيت، لي ستاج، الكورسوس المهم من الليسي تقريبا نهضرو نقولو من الريجيونال، لي ريكومونداسيون وي مي سي با شي حاجه اللي اوبليغاتوار. غوبريز مع الموتيفاسيون هادي تقدر تكون مزيانه باش لا بيرسون مشى خدام وبيرجع يكمل قرايه. اتستاسيون دو طرافاي جو بونس راه كنحطها ديجا في لو فولي الاخر. لتر اكسبليكاتيف بور لا ديميسيون و سي في و تي سي اف سي 1 دونك فوالا لو دوسي هو. دونك غادي نكتفيو بهذا القدر هذا، غادي نكملو ان شاء الله لي زوطخ كا في الايام الماجيه. دونك كنتسنى التفاعل ديالكم مع هاد لي فيديو، شنو اللي استفدتو، شنو اللي خاصكم، لوكا ديالكم باش نقلب عليه ونناقشو حتى هو، واللي عنده دي كيستيون مرحبا اي بون كوراج لكم كاملين.